دير البلاد بالك تزافي، وزين الجيجل يهب الغاشي، هديك وهدا شرح صاري، زعفنيش كاميرا كاشي، ويا بالك تزحف عليا، وزين حب يطفرها فيا، حب يحضر روحو بشوية، هذه كاميرا مخفية. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا مخفية. السلام عليكم. واش راك دير الحاج؟ كيفاه؟ واش راك دير؟ انا سقم. واش سقم؟ باربريات. ايه الله يبارك. اعطينا نديو المدام وحده. وتاع مواليهم هذو. ها؟ تاع مواليهم. ما عندكش انت؟ اعطيني زوج نديهم. ها؟ انا ندير الرقية. كيف رقيه؟ اني نرقي انا. ها؟ اذا بغات عاونك. بس انا رجليا يوجع فيا على بالك. اصبر اصبر الحاجة نقعدوا. ها؟ اعطيني زوج الا ما عندكش اعطيهم لي دراهم. ها؟ نعطيك هذا. ها؟ ايه حطها لي او زيد لي. هو ليه؟ ها؟ هذا مكسرت له ضلع. خسرت له وحده. ايه الله يبارك الحاج الحنانه يا بابا، الله يكثر من امثالك الحاج. دوق ندير لك رقيه الحاج، نرقي لك. هذا ما ترقيليش انا، اعطيني الدرهم تاع البرابلي برك. لا وين البرابلي؟ هذو اللي تديهم ولا شاهو؟ راه تعطيهم لي من عندك ولا كيفاه؟ يا تركتني. ها؟ كيف نعطيهم لك من عندي؟ انا ما صورتش دوري نعطيهم لك من عندي. بلا ندير لك رقيه ونخلص عليك. لا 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 لا. ها؟ لا لا. اعطيني الاسم تاعك الحاج. لا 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 ما تديرش ما تديرش. علاه؟ هكاك. يا راك غايضني الحاج. لا لا ما طيب. هار عليا. يبيع البارابلويات. ايه. اروح اروح. ها؟ اروح معاك. واش بيك خويا؟ اروح اكثر. اروح. اروح اروح. يا مقيوس هذا على بالك. لا بيك اخويا، سلام. واش راكم لاباس؟ لاباس. راكم bien؟ هيا. معاك الراقي العشري. الله يبارك. يبارك فيك. حنا نشوفوا الناس اخويا كي نشوفوهم هكا جايزين على بالنا نشوفوا est-ce que بحاجة ما بيش كذا. بارك الله فيك. وانا كاش نبيا هكا بالناس؟ اخويا راك مسحور، دايرين لك العطلة انت. شي؟ دايرين لك العطلة. كاينه. ها؟ كاينه. شفت كيفاه؟ عندك شوية مشاكل. بزاف. ساعة ساعة كي كنت تروح للخدمة ما يقبلوكش. اي. والله غير صح. والله. يعني نقول لك الحاج انا نشوف ماشي دوك راني نعلم. والله كلام مصواب. اه. زيد شوية. التريقل عندك واحد من الجار تاعكم ما راكش تهضر معاه. واحد من الجيران. وتتريقل؟ وعندك واحد من الفاميليا ماكش تهضر معاه. بزاف فاميليا. الله يبارك. اروح اخويا. شكرا. بسم الله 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 ارقيك بسم الله ارقيك والله يشفيك بسم الله ارقيك والله يشفيك. الله يبعد عليك البلا ان شاء الله وليدين، ان شاء الله يفتحها في وجهك ان شاء الله. الله يبعد علينا هذا السحور والمشاكل وكذا وكذا. بر بر بر. لاباس عليك ان شاء الله خويا، لاباس لاباس. او يخلص الحاج ربي يسهل اخويا ان شاء الله. تفضل اخويا تفضل. صح. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. بعدين لا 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 الحاج اخويا. هذه لا لا. كان لي لا حيله. وي اخويا تفضل. مرحبا. ريح ريح ريح. هو هذا مقيوس هذا. لا لا شوية. ايه. ما عندك ال chambre. بسم الله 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 بسم الله. الدنيا كاع مقيوسه. قديمة مقطعه. كاع اللي جا. استنى وطيحت. لا لا ما تقعدش هنا. بزاف عييتنا. عييتنا. والله غير عييتنا. اوكي. ها نعل ابليس، قلنا لك نعل ابليس ما بغيت نعلو. الله صلي على محمد عليه الصلاة والسلام. هذاك شنو نقولوا لك؟ بركات. حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك. خفنا ما حبيتش تحشم. شهدنا ما حبيتش تحشم. واش ما يديروا لك؟ لا باس. رقيه. كيف رقي؟ ندير رقيه. روح رقي في جهة اخرى، روح. ها؟ رقي لعمرك. وش بيك؟ رقي لعمرك. فيك سحور؟ لو سحور انت راك مسحور. لا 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 لا. او انت اديها وروح، اديها وروح. عندك مشاكل انت؟ ها؟ عندك مشاكل؟ ما عندي حتى مشاكل. علاش رميت القرعة؟ يا رواح يا رمى لي قرعه تاع الرقية. قلت لك شوية قباح ولا دور، هذا واحد ها هو فاهمني. حسنا نهضروا هضره شابه. والله قاعد راح نهضر هضره والله. بصح هو هاي روح انا وديت. والله غير هضره. ما كاينش الهضرة. هضره برك. ما تهضر والو. ها؟ روح كاش طوموبيل هذيك رقد فيها. ايه فيها الكاميرا هذيك. ايه روح رقد فيها. وهذيك فيها الكاميرا. ايه بات. بركت الحاج ولا ما بركتش؟ ايوا الحاج حاب نشوفوه في رمضان انا مع الزلابيه. لا قال يا قال لك نرقي لك وندير لك واعطيني 150,000 وما قال ما تزعفوش ما صح. يعطيك الصحة. يا سلام.